أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. الله اعلم أنه لا
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وبارك وسلم اللهم صل على سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله